السلام عليكم. انتهينا في الحلقة السابقة من علاقة أردوغان بالغرب ونجاحه في تخطي مؤامراتهم بل وتآمره عليهم. ماذا الآن عن علاقته بمحيطه العربي والإسلامي؟ أهلا بكم في الحلقة الخامسة من مراجعتي لمسيرة أردوغان. أردوغان والعرب. سأتحدث أولا عن أردوغان والعرب. سأحاول الإيجاز عبر مسارين متوازيين، الحكومات العربية والشعوب العربية. طبعا في كل المنطقة ما في حكومات إسلامية ولا محافظة كما نعرف، باستثناء السعودية التي تقدم نفسها كذلك عبر التحالف التاريخي بين عائلة آل سعود وعائلة آل الشيخ. لكن جزء كبير من الشعب السعودي نفسه بيعرف أنه الدين يوظف لمصلحة السياسة. إذا بالعموم ليس من مصلحة أي حكومة عربية وجود حاكم إسلامي في أي دولة حتى لو كان غير عربي، خصوصا السعودية نفسها التي لا يناسبها أنه يحاول أحد أنه يسحب تزعمها المعنوي والاعتباري للعالم الإسلامي لكونها بلاد الحرمين، وهي الآن تقود تحولات جديدة في عصر ترامب كما ذكرنا سابقا. وأردوغان كان يركز في السنوات الأولى من حكمه على التحالف مع الغرب كما قلنا. أما على الصعيد الشعبي العربي فكانت صورة أردوغان لدى الكثيرين في السنوات الأولى هي صورة الرئيس المنافق، فصورته وهو يصافح شارون كانت صورة أيقونية بامتياز. الكثير من الإسلاميين يتخذونها دليلا دامغا على الطعن في دينه والتحذير منه، فهو برأيهم أخطر على الإسلام من أي رئيس علماني حكم تركيا قبله، لأنه يلوث صورة الإسلام والإسلاميين أصلا. من الشائع أيضا استشهادهم بتقرير راند الذي أشرت إليه سابقا. هذا كله ساعد على شق الصف الإسلامي بقوة وتبادل الاتهامات. لكن مع ذلك مظهر زوجة أردوغان المحجبة وخلفيته الدينية المعروفة للجميع وإصلاحاته في المجتمع لصالح التدين التي ذكرتها سابقا، هذا كله يتناقض مع الدعاية المضادة. لذلك كان الأمر مربكا للكثيرين برأيي، وحتى لي أنا شخصيا في تلك الفترة. في 2010 تقريبا بدأت الصورة تتعدل وصار أردوغان يكتسب شعبية بين جماهير العرب أكثر لما بدأ الربيع العربي أيضا والثورات، وأعلن أنه لن يسمح بمجزرة حماة الثانية في سوريا. صار بطل العرب الأول. ثم لما اكتشفت الجماهير أنه عاجز عن حماية السوريين من بطش النظام السوري وبطش إيران وروسيا، وأنه أساء التقدير قبل أن يعرف الحدود المسموح له بها، لعنوه للأسف. وهذه عادة الجماهير دائما في رفع المشاهير إلى القمة ثم إسقاطهم إلى القاع. مع أن أردوغان وحكومته قدموا الكثير من الخدمات للثورة السورية وللشعب السوري، بدءا من التسليح والدعم السياسي وإيواء 3.5 مليون لاجئ تقريبا، حتى الآن ما زالت مواقفه موضع جدل بين السوريين، ولن أخوض فيها الآن لأنها خارج موضوعنا الأساسي. في مصر أيد أردوغان ثورة يناير أيضا، ثم قام بزيارة رسمية إلى القاهرة بعد سقوط مبارك، وكان هذا في ظل حكم المجلس العسكري، وحظي وقتها باستقبال شعبي ورسمي كبير. ثم أجرت معه قناة دريم المصرية لقاء فدعا فيه إلى وضع دستور بناء على مبادئ العلمانية أسوة بتركيا، وشرح لهم أن العلمانية التي يقصدها ليست ضد الدين. ثم لما سمح للإخوان بالحكم في مصر وسط ذهول الشعوب العربية التي لم تكن تصدق، صار من الشائع القول أن البلدين تركيا ومصر صاروا حليفين وقطبين كبيرين. وزار أردوغان القاهرة مجددا وألقى كلمة في دار الأوبرا ودعاهم مجددا للعلمانية حسب مفهوم حزبه الذي بينته لكم في الحلقة الثانية. معظم الإخوان في مصر حسب ما سمعنا غضبوا وندموا على استقباله، لكن محمد بديع وسيف البنا وافق على كلامه حسب ما قال هو في برنامج في العمق على قناة الجزيرة. مع وصول حكم النهضة في تونس للحكم أيضا أقام معهم علاقة طيبة وسط تنديد العلمانيين في البلدين معا، وصرنا ننتظر وصول الإسلاميين للحكم في كل دول المنطقة. في النهاية اكتشفنا أن الإخوان وقعوا في الفخ وتنازلت حركة النهضة وصعدت الثورات المضادة، وبقية القصة معروفة. ومواقف الجماهير العربية من أردوغان اليوم موضع جدل لا ينتهي. ليست لدينا إحصائيات ولا استطلاعات رأي، ولكن يمكن أن نقول أنه لديه شعبية كبيرة، لكن بنفس الوقت لديه أعداء كثيرين. أردوغان والإسلاميين. إذا كانت مواقف الشارع العربي من أردوغان متضاربة بسبب تشتت الرؤى والمرجعيات وحالة الفوضى التي نعيشها، فمواقف الإسلاميين العرب منه ليست أفضل بكثير للأسف، بل ربما في بعض الحالات أسوأ، فهي متضاربة أيضا لنفس الأسباب إضافة للتعصب المذهبي. لذلك بعضهم يراه النموذج العصري المطلوب للحكم الإسلامي، وبعضهم يعتبره مجرد قدوة في التدرج والتمكين، ولكن ليس هو النموذج النهائي للحكم الإسلامي، بينما يراه البعض الآخر خائنا ومنافقا وصولا إلى التكفير. سأحاول
فيما يلي استعراض أهم المواقف بإيجاز ووفقا للتصنيفات التالية. أولا جماعة الإخوان المسلمين والتنظيمات والأحزاب المحسوبة على هذه الجماعة، ثم جماعة أو تيار السرورية، ثم حزب التحرير، ثم الجماعات الجهادية السلفية، ثم السلفيين غير الجهاديين وغير الحركيين، وأخيرا فقهاء السلاطين، وهؤلاء فيهم سلفية وصوفية وأشعرية، وأكثرهم تطرفا هو تيار الجامية المدخلية. سأكتفي بالاستعراض فقط مع بعض الأمثلة السريعة، أما الأفكار فسأناقش أهمها في الحلقة المقبلة إن شاء الله. لذلك أرجو أن لا يعترض أحد بأني انتقدت أي جماعة أو تعاطفت مع أخرى. على أي حال سأنتقد حالة واحدة فقط، وهي من فقهاء السلاطين، وهؤلاء لا يشكلوا مذهب عقدي ولا فقهي، مذهبهم هو مذهب السلطة فقط. أولا جماعة الإخوان المسلمين، وهي الجماعة الأكبر في العالم الإسلامي، وبما أنها الأكبر فهي مشتتة على عشرات الفروع والتنظيمات التي خرجت من عباءتها. لذلك ليس لدينا موقف موحد ورسمي للإخوان من تجربة أردوغان، فلكل فرع قد يكون هناك رأي أو أكثر، لكن الشائع هو أن الكثير من أنصار جماعة الإخوان وأخواتها وبناتها معجبين بنجاح تجربة أردوغان، ويعتبرونها خطوة للوصول إلى الحكم والتدرج وصولا إلى تطبيق الشريعة. ولكن هذه التجربة برأيهم ليست هي التطبيق الصحيح للحكم الإسلامي. لذلك احتفل به الإخوان لما زارهم في مصر بعد سقوط مبارك وقبل وصولهم للحكم، وعندما دعاهم للعلمانية في نفس الزيارة نبذه الكثير منهم، ويقال إن معظمهم ندموا لما سقطوا في الفخ على أساس أن أردوغان شخصيا حذرهم من مؤامرة السيسي والعسكر ولم يأخذوا حذرهم، والله أعلم. من جهة أخرى لدينا تنظيمات وأحزاب قد لا تنتسب لجماعة الإخوان بشكل رسمي لكنها تحسب عليها، مثل حركة النهضة في تونس وحزب العدالة والتنمية في المغرب، وهذه الحركات لم تدخل السجون بل وصلت للحكم وما زالت لها سلطة جزئيا. وهذه الجماعات أيضا ربما ليست لديها مواقف معلنة محددة من أردوغان وحزبه. هناك من يقول إنهم بدأوا باتخاذه قدوة في التدرج، لكنهم لما دخلوا معترك السياسة عمليا صاروا يعتبرون هذا النموذج هو الحكم الإسلامي النهائي، يعني ليس مرحلة من مراحل التدرج. فيعني هم الآن يؤمنون كما يقال بالديمقراطية التعددية ضمن أوطان قومية، ولكن لا أمة إسلامية ولا خلافة ولا تطبيق كامل للشريعة إلى آخره. بصراحة أنا ما عندي علم فعلا بحقيقة مواقفهم النهائية، فتقريبا في كل جماعة هناك آراء متعددة وتأويلات للمواقف والتصريحات. هناك أيضا مراجعات وتطوير للأفكار والمشاريع الحزبية. لذلك نحن أمام سيولة فكرية تجعل من الصعب اتخاذ موقف صلب وحكم نهائي. وأنا شخصيا كلما ناقشت بعض أنصار وأتباع هذه الأحزاب وجدت بعض الاختلاف والغموض. ولا ننسى أننا عندما نتحدث عن أحزاب فنحن أمام جماعات سياسية تتنافس وتتناحر وتمارس المناورة والمداراة، وهي ليست مدارس فكرية تنظيرية بحتة. لذلك حزب أربكان الذي ما زال موجودا حتى اليوم لكنه غير مؤثر كثيرا في تركيا يكاد يعادي حزب أردوغان اليوم أكثر من بعض العلمانيين، وهذا موقف سياسي تنافسي تدخل فيه الاعتبارات الشخصية، ولا يمكن أن نقول إنه يمثل موقف الإخوان، لأن الطرفين حزب أربكان وحزب أردوغان الآن محسوبين أصلا على الإخوان. مثال آخر للحزبية ولكن من خارج جماعة الإخوان، هناك جماعة الخدمة الصوفية التابعة لفتح الله جولن في تركيا، والتي كانت من أكبر داعمي حزب أردوغان والآن صاروا أعداء، وهذه الجماعة هي المتهمة الآن بتدبير محاولة انقلاب 2016. وأنا لا أستبعد أن الغرب الذي دعم أردوغان ليصل للسلطة ثم انقلب عليه كما قلنا في الحلقة السابقة كان يعتبر أردوغان مجرد مرحلة تمهيدية أو مطية للوصول إلى مشروع جولن الذي سيأتي بعده وسيكون هو الأكثر تمثيلا لفكرة التحالف مع الإسلاميين الجدد بين قوسين التي طرحها نوح فيلدمان وتقرير مؤسسة راند كما ذكرنا. فالنموذج الذي تقدمه جماعة صوفية مثل جماعة جولن هو النموذج المثالي تماما لجماعة دينية وظيفية تؤدي الخدمات الكاملة للغرب مع تنويم الشعوب بالروحانيات والخنوع وتجريدها تماما من أي بعد أممي ونضالي. بالمناسبة لاحظوا الآن الدعم الموجه للحركات الصوفية من قبل الحكومات التي تحمل مشروع الثورات المضادة في المنطقة، وبالتوازي مع وضع الإخوان وكل ما يمت لهم بصلة في خانة الإرهاب. أيضا لدينا ما يسمى بالتيار السرورية في السعودية، والذي له بعض الامتدادات خارجها، وهو ينسب إلى الشيخ السوري الراحل محمد سرور زين العابدين الذي كان مدرسا في السعودية، وقدم مشروعا يجمع بين عقيدة الشيخ محمد بن عبد الوهاب وحركية سيد قطب وشقيقه محمد قطب. ولا ننسى أيضا أن محمد بن عبد الوهاب كان حركيا أيضا وليس مجرد منظر فكري. السرورية تقريبا هي المرادف لحركة الصحوة التي تتم محاربتها رسميا اليوم في السعودية. بما أن السرورية ليست جماعة رسمية فلا يمكن أن نعرف موقفها الرسمي، لكن الشائع أن شيوخها معجبين بأردوغان مع بعض التحفظات، أو كما كانوا يقولون بين طلابهم في جلساتهم الخاصة فيه دخن، هذا على الأقل قبل أن يتم اعتقالهم في الشهور الأخيرة.
بالمقابل عندنا حزب التحرير الذي تأسس عام 1953 على يد الشيخ تقي الدين النبهاني، وله أيضا فروع في دول كثيرة ولكنه أقل شهرة من الإخوان. الحزب معروف بأن همه الأساسي هو إقامة الخلافة، وبأنه لا يقبل بالتدرج وبالحلول المرحلية، وموقفه من الديمقراطية هو الرفض التام. لذلك من البديهي أن يرفضوا تجربة أردوغان جملة وتفصيلا. ولو بحثتم عن مقالات قادة الحزب في مواقعهم الرسمية ستجدون أنهم يعتبرون أردوغان أقرب إلى العدو من الصديق، وطالما هو لا يحكم بالشريعة فهو برأيهم مجرد متستر بالدين ويجب التخلص منه. أذكركم مجددا أني أستعرض المواقف ولا أناقش الأفكار الآن، فأرجوكم لا تتعجلوا ولا تقتطعوا كلامي عن سياقه. أنا لا أحاكم أي أحد في هذه المرحلة. الجماعات الجهادية السلفية اعتبرته عدوا كما هو معروف ومتوقع. التكفيريون كفروه طبعا كما كفروا فئات واسعة من الأمة، ربما أنا وأنتم مشمولون أيضا بالتكفير. في النهاية دخل معهم في حرب عندما شنت تركيا عملية عسكرية، وهي عملية درع الفرات في شمال سوريا ضد تنظيم الدولة وميليشيات حزب العمال الكردستاني. وطبعا هذه معركة قامت بها الدولة التركية من منطلق أمني بحت، وأنا لست الآن بصدد مناقشة حكمها الفقهي ومدى مسؤولية أردوغان شخصيا عن الدماء المراقة في هذه المعركة. ما عندي التصور الكامل فلن أدافع عنه ولن أتهمه بالمقابل. أما السلفيين خارج الحركات الجهادية الغالبية الساحقة منهم كانت حسب علمي ضد أردوغان حتى عهد قريب. بعضهم كفره أيضا، لكن الغالبية حسب علمي بدعته وحذرت منه، اعتبرت مشروعه فتنة. حتى لو لم يكن رئيسا يصرح بأنه علماني فهم ضده عقائديا لكونه محسوبا على الصوفية الأشعرية. لكن الكثير من السلفيين اقتنعوا أخيرا به، ولا ألومهم في الحقيقة لأن مواقفه أصلا لم تكن مكشوفة حتى للمخابرات الغربية التي خدعها بدهائه كما ذكرت سابقا. لكن مع ذلك لا يزال حتى اليوم هناك من ينظر إليه بنفس النظرة القديمة من السلفيين. سأستشهد هنا بمثال مهم. الباحث السعودي السلفي إبراهيم السكران فك الله أسره، هو باحث رصين وله نفس نقدي متين وتأصيل منهجي، لكن عنده موقفين متناقضين لا أدري كيف أجمع بينهما. في 2011 تم تداول فقرة قصيرة على الإنترنت منسوبة له، حاولت التحقق منها ولم أجد أحدا ينفي أنها له. يقول فيها إبراهيم السكران: البعض يسأل لماذا نفرح بفوز أردوغان في الانتخابات بينما لا زالت تركيا تعج ببعض مظاهر العلمانية ولها مواقف سيئة معروفة مع إسرائيل وأفغانستان وليبيا. ما يجيب السكران مستشهدا بما ذكره ابن تيمية رحمه الله عن قاعدة القدرة والإمكان. يقول شيخ الإسلام: إذا اجتهد الراعي في إصلاح دينهم ودنياهم بحسب الإمكان كان من أفضل أهل زمانه وكان من أفضل المجاهدين في سبيل الله. ما يقول إبراهيم السكران: حين أرى رجلا في بلد علماني يقوده للشريعة ورجلا في بلد فيه مكتسبات شرعية يقوده للعلمنة، المعيار في المقارنة بينهما ليس مستوى تدين الرجلين بل التدين بالنسبة للسياق، يجب ملاحظة بوصلة كل منهما. انتهى هنا كلام السكران. هناك من يرى أن مقولته هذه كانت للمقارنة بين أردوغان وحكام السعودية، وأنه اعتقل بسببها مع أنها جاءت قبل الاعتقال ب4 أو 5 سنوات. المفاجئ أنني وجدت له مقالا في 2012 يناقض هذا الكلام، كان بعنوان وعد كونداليزا. مقال هو عرض كتاب عصر الإسلاميين الجدد للدكتور وليد الهويريني الذي استشهدت به سابقا. وكان رأي إبراهيم السكران والهويريني أن أردوغان هو النموذج الذي يوصف بالمعتدل الذي يريد الغرب تعميمه لتحقيق مصالحه وتمييع الدين. ثم اعتبر كلاهما أن الثورات أصلا لم تندلع إلا لتحقيق هذا الهدف. أنا ذكرت سابقا أن مشروع تمكين الإسلاميين الجدد لم يحدث أصلا، وأنا لا أعيب على أي منهما خطأ التقدير وفشل التوقعات. عموما صار من المألوف أن تجد بعض السلفيين يتراجعون عن اتهام أردوغان بعدما انقلب الغرب عليه، بينما لا يزال كثيرون يصرون على أنه عدو. لكن ربما حدثت نقلة نوعية بعد الانقلاب الحاصل الآن في السعودية نفسها للأسف، والزج بعشرات الشيوخ والعلماء في السجون، حتى لا تكاد تذكر أحدا من مشاهير الشيوخ إلا وتسمع بأنه إما اعتقل أو مطارد أو متخفي، أولهم للأسف إبراهيم السكران نفسه. إذا اكتشف الكثير من الإسلاميين اليوم أن تركيا التي كانت معقل العلمانية هي الآن الملاذ الآمن الوحيد للإسلاميين بما فيهم السلفيين السعوديين، وأتوقع أن نرى في هذه المرحلة الكثير من المراجعات التي تعود إلى قاعدة ابن تيمية نفسه في القدرة والإمكان والاقتناع بأنها تنطبق على أردوغان وحكومته. لكن تبقى هناك فئة كبيرة من السلفيين المرتبطين بالسلطة أو
مقتنعين بخطابها دون ارتباط مباشر، وأقصد هنا السلطات السعودية ومصر تحديدا التي تعتبر أردوغان عدوا. هذا التيار يسمى بالجامية المدخلية التي تقف مع السلطة في كل شيء. هناك أيضا تيار إسلامي آخر غير سلفي أقرب للصوفية مرتبط بسلطات مصر والإمارات وأيضا نظام الأسد، هم أيضا على نفس الموقف المعادي لأردوغان ولكل الحركات الإسلامية. بما أن حجج ومبررات هؤلاء كلهم واحدة سواء كانوا سلفيين أو صوفية أو أشعرية، فسأناقش نموذجا واحدا يلخص كل الأفكار التي يطرحها هؤلاء. ولدي مثال ممتاز وهو مقال كتبه الشيخ السعودي محمد إبراهيم السعيدي أستاذ أصول الفقه في جامعة أم القرى بمكة المكرمة. المقال بعنوان العدالة مع حزب العدالة، كتبه تزامنا مع الانتخابات البرلمانية والرئاسية في 2018 التي نجح فيها أردوغان. سأترك لكم أيضا رابط هذا المقال تحت الفيديو. يبدأ الدكتور المختص بالشريعة مقاله بانتقاد حالة الطوارئ التي فرضها أردوغان على بلده بعد محاولة الانقلاب، ويتحسر الكاتب على تقييد حرية التعبير السياسي. تخيلوا فضيلته يكتب هذا الكلام من داخل السعودية التي لا تعرف أصلا البرلمانات ولا الأحزاب، وتعتبر المعارضة فيها فسقا قد يفضي إلى الكفر، وما زال العشرات من مشايخها للأسف في سجونها بلا محاكمة. أنا أخذت هذا المقال تحديدا كنموذج مثالي لأنه يلخص تماما الفكر السياسي لدى هؤلاء. الانتقاد الرئيسي لدى الكاتب هو التالي، وأنا هنا أقتبس حرفيا: الإبقاء على المادة المبيحة للدعارة في النظام التركي، السماح للداعرين بإقامة نقابة رسمية تدافع عن حقوقهم وحقوق المتحولين جنسيا. ثم يشير الكاتب إلى أن هناك من يحاول أن يبرر لأردوغان وحزبه من باب المقاصد، لا يذكر أبدا قاعدة القدرة والإمكان التي نقلها غيره عن ابن تيمية. يعتبر هذه الحجة مخادعة. لماذا؟ يقول لأنه لا توجد قاعدة فقهية أو مقصد شرعي يبيح إعطاء 17,000 تصريح لبيوت دعارة في تركيا من أجل أن يسمح لبعض النساء بوضع لفافة على شعرها يسمونها حجابا. هذا كلام دكتور في الشريعة. هو أحصى عدد بيوت الدعارة لكنه لم يرى في كل تركيا سوى بعض النساء المحجبات وليس الملايين. يعتبر أن اللفافة التي على رؤوسهن لا تسمى حجابا، بما أن اسمها أصلا في الشرع هو خمار وليس حجابا. بغض النظر عن هذه المغالطة في النسبة والتناسب، الدكتور هنا ابتكر من عنده وجود اتفاق ما على السماح بالزنا من أجل عدم محاربة الحجاب، ثم يقول نصا هذه مقايضة خاسرة، ولا يذكر من الذي قال أصلا إن هذه المقايضة بين قوسين تمت بالفعل بين أردوغان وخصومه، ثم يضع بنودا أخرى من خياله وهي السماح بمدارس لتحفيظ القرآن للأطفال مقابل نظامية اللواط والسحاق. أنا هنا أقتبس حرفيا من كلامه. بعد أن اخترع أيضا هذه المقايضة أطلق عليها الحكم وسماها جريمة، يعني على مبدأ زنه فحده. أيضا زعم الدكتور أن هناك مصنعا يهوديا لصناعة الأسلحة في تركيا وتصديرها إلى الكيان الصهيوني، افترض من عنده وجود مقايضة هنا مقابل رفع شعارات القدس والتاريخ العثماني. ولا يعلم هذا الأكاديمي الشرعي أن كل العلاقات العسكرية بين تركيا والصهاينة وقعها أعداء أردوغان أصلا الذين سجنوه قبل أن يصل هو إلى الحكم، وأن أردوغان عندما وصل إلى الحكم علق كل الاتفاقيات منذ 2011. أنا حصلت على هذه المعلومة خلال 5 دقائق من البحث على جوجل فقط. المد الآخر الذي تخيله الكاتب هو أن أردوغان يدعم الشعب السوري المظلوم بينما هو أكبر داعم للنظام الإيراني. كيف برأيكم أنه عندما قصفت إيران حلب قامت الحافلات التركية بنقل الناس من حلب إلى تركيا بدلا من مساعدتهم على الصمود؟ هذا كلام حرفيا. أنا لم أصدق عيني عندما قرأت هذا الإسفاف. ليس عجبا من غياب الدقة والموضوعية والمصداقية، بل من سذاجة التفكير والمعالجة. ثم يسهب الدكتور في هذا المقال في الحديث عن نيل الشواذ جنسيا من المكاسب في عهد أردوغان ما لم يكونوا يحلمون به قبل عهده، وكل ما سبق نقلته لكم حرفيا من هذا المقال. وإن بحثتم في جوجل عن المثلية والدعارة في تركيا ستجدون عشرات المقالات والأخبار في مواقع سعودية وإماراتية ومصرية وغيرها، وبعضها تطبيل إعلامي حكومي. لكن واصلوا البحث واكتشفوا الأخبار التي تنقلها وسائل الإعلام الغربية. مثلا هذا خبر عن موقع BBC يقول حرفيا: وتشكو الجماعات المدافعة عن المثلية الجنسية من تقويض حقوقهم في ظل حكومة أردوغان وحزب العدالة والتنمية. أما ويكيبيديا التي تتبنى بقوة النظرة الغربية لكل القضايا الاجتماعية وبما فيها طبعا قضايا الشذوذ، فأنصحكم بالعودة إلى صفحتها عن المثلية في تركيا واكتشفوا بأنفسكم وضع الشواذ حاليا وكيف عجز الاتحاد الأوروبي عن الضغط على الحكومة التي كانت أغلبيتها للعدالة والتنمية لمنح الشواذ وضعا قانونيا يماثل الوضع في أوروبا، مع أن حزب أتاتورك وحزب الشعوب الكردي وافقوا وبصموا بالعشرة. لكن الشيخ السعيدي للأسف وأمثاله يزعمون أن حزب العدالة والتنمية أعطى للشواذ ما لم يعطهم العلمانيون، وهذا تدليس وكذب صريح.
وبالمناسبة النقطة التي يركز عليها هؤلاء المشايخ هي أن حكومة مختلطة لا يسيطر عليها العدالة والتنمية وحده تسمح بوجود جمعيات للشواذ ثم لا تجرمهم ولا تضعهم في السجون ولا تحظر مظاهراتهم السنوية، أنه تم حظر العديد منها فعليا. اختصارهم لا يجدون دليلا على أن أردوغان ضد الشذوذ سوى أنه لا يمنعهم نهائيا من التظاهر والتنظيم. بنفس المعنى يمكن أن نقول إن سماح أردوغان للمعارضة بالوجود وتنظيم الأحزاب والتظاهر ضده وضد حكومته هو أيضا دليل على أنه يوافقهم. هل استوعبتم عقلية هذا النمط من الناس؟ الدكتور السعيدي نفسه لديه مقالات تتهم تركيا وقطر والإخوان بدعم ما يسميه بالخريف العربي. يكرر الخطاب السياسي الشعبوي لسلطة بلاده الحالية. ذاكرته المثقوبة للأسف نسيت تماما أن السعودية كانت تدعم رسميا ما سمي بالثورة السورية المباركة، والتي الآن تحولت رسميا إلى خريف إخواني حسب الإعلام الرسمي. على أي حال، بروفيسور أصول الفقه السعودي هذا اختصر علينا الجدل عندما ختم مقاله باعتراف صريح وقال: حزب العدالة والتنمية وأردوغان هما الخيار الأنسب للشعب التركي وهما القادران على العبور به في هذا المستقبل القريب، أما أن يكون خيارا للأمة الإسلامية فغير صحيح. يعني بعد كل هذا التأصيل الشرعي بين قوسين لعدم وجود مبرر فقهي يتسامح مع علمانية أردوغان لأنه قايض الزنا واللواط بلفافة تسمى حجابا ومدارس تحفيظ القرآن، بعد كل هذا اعترف الدكتور بأن هذا الشخص أردوغان وحكومته هو الأفضل. إذن أين المشكلة؟ مشكلة فقط في محاولة تعميم تجربة أردوغان، وهذا ليس حرصا على الإسلام نفسه من علمانية أردوغان كما يبدو، بل المطلوب أن تبقى هذه التجربة في تركيا وألا تطالب الحركات الإسلامية بتعميمها في أي بلد آخر، حتى لا تتجرأ الشعوب على إقامة ثورات أخرى وإسقاط الأنظمة العربية وانتخاب أمثال أردوغان، لأن أمثال الشيخ السعيدي بايعوا ولي الأمر طال عمره على السمع والطاعة حتى لو وضع كل العلماء والدعاة الآخرين في السجن غيبهم وراء الشمس. أنا ذكرت هذا النموذج كمثال لشيخ أكاديمي من شيوخ السلطان، لكن هناك مواقف مماثلة وشائعة من إسلاميين عرب ليسوا محسوبين على السلطة، يفكرون بنفس العقلية ويحشدون نفس الحجج. برأيي المتواضع فإن الكثير من الانتقادات نابعة من خلفيتهم السياسية والاجتماعية، وعقولهم برمجت للأسف على أن الحاكم هو الوحيد المسيطر على كل شيء، كما هو الحال في مزارع الحكام العرب التي تسمى أوطانا. ولا يستوعب هؤلاء للأسف أن جزءا كبيرا من الجيش والمخابرات والحكومة والإعلام ورجال الأعمال في تركيا كلهم ضد الرئيس أردوغان نفسه، وسيبقون ضده وخارج سلطته حتى بعد تعديل النظام من برلماني إلى رئاسي، وحتى بعد أي تعديل دستوري ينجح في أردوغان، لأن نظام تركيا ما زال ديمقراطيا لا يتفرد فيه شخص ولا حزب بعينه، وأردوغان كان ولا يزال يناور ويتحرك ضمن الهامش المتاح له، ولم يبقى علماني في تركيا وخارجها إلا وندد بمشروع أردوغان الإسلامي الواضح. أما هؤلاء المشايخ الإسلاميين فما زالوا ينددون به لأنه لم يغلق بيوت الدعارة والخمارات ولم يمنع الشذوذ الجنسي، ولن يرضوا عنه حتى لو اتبع ملتهم. لن يرضوا عنه إلا إذا أعلن نفسه خليفة مستنسخ عن عمر الفاروق رضي الله عنه وطبق الشريعة والحدود وأعلن الجهاد فورا. وسأفرض جدلا أنه قام بأول خطوة في هذا الاتجاه. توقع أن هؤلاء سيصفقون له ويطالبونه بالمزيد، لكن عندما يثور العلمانيون في تركيا وتدخل البلد في حرب أهلية أو يخلع الغرب أردوغان، هل سيسارع هؤلاء لإنقاذه وإنقاذ البلد؟ هل يقدرون على ذلك أصلا؟ هل أنقذوا مرسي من السجن أو حتى طالبوا بحريته ولو بكلمة؟ لكن المطلوب منهم شيء واحد فقط، شيء أبسط من هذا بكثير. بما أن دورهم هو التنظير الفكري فقط، المطلوب أن يقدموا لتركيا بديلا سياسيا ناضجا وقابلا للتطبيق والاستمرار. لا أطالبه بالنضال كما فعل أردوغان حتى وصل إلى الرئاسة ونجح في تغيير مسار البلد كله، بل فقط تقديم نموذج فكري قابل للتطبيق. أما الجامية والمداخلة فأمرهم أسهل بكثير. هؤلاء لن يطالبوا أردوغان بأي تغيير ولن يغيروا موقفهم مهما فعل، يكفيهم فقط أن يغير ولي أمرهم رأيه وينتهي الإشكال. عندها سيعود الإخوان الذين كانوا أساتذتهم سابقا سيعودون أبطالا للأمة وسيطبلون لأردوغان كما يطبلون الآن لأسيادهم، فالحق عندهم مع ولي الأمر دائما ويدور معه حيثما دار. ملاحظة لابد منها على الهامش: من خلال قراءتي لمؤامرات بني إسرائيل أعتقد أن من أهم عوامل نجاحهم في السيطرة على العالم كله هو اتفاق الملحد من أصل يهودي مع اليهودي الأرثوذكسي المتدين المتشدد على مسلمات واحدة. كلاهما يعتبر أن اليهود هم الشعب المختار وأن فلسطين هي أرض الميعاد. كلاهما يحقق نفس أهداف الصهيونية حرفيا. كلاهما يشكلان حكومة ائتلافية تجمع أقصى اليمين مع أقصى اليسار ويتحالفون في الكنيست. قارنوا فقط مع حالنا، ولا أقول انظروا لاستحالة اتفاق العلمانيين مع الإسلاميين العرب، بل الحرب الوجودية فيما بين تيارات الإسلاميين أنفسهم.
في الحلقة القادمة والأخيرة سنختم المراجعات ونسأل: هل أردوغان خليفة أم رئيس متدين محافظ أم رئيس علماني؟ وسأختم أيضا ببعض الانتقادات التي تشوب هذه التجربة. لا تنسوا الاشتراك والمتابعة، وإذا أعجبكم هذا الفيديو فأفضل طريقة لدعمي هي نشر الفيديو على أوسع نطاق. أما إذا لم يعجبكم سامحوني على وقتكم، وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.